أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى. سبحان الله. آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. سبحان الله. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ما شاء الله. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. سبحان الله. صدق الله